كي داير؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع رمضان ومع هاد الشتا؟ الحمد لله. ونتمنى يوصلكم هاد الفيديو تكونوا احسن حال يا ربي. وجدت واحد المسمن صحي 100% بدقيق القمح الكامل، وحتى الرشه باش غترشوا بدقيق القمح الكامل، يعني ما كتبسطوش بزاف، بلا تكراس بلا والو، غير كتبسطي واحد شوية وكتجمعي، يعني ما كان بلا توراق بلا حتى شي حاجة، وكيجي واعر البنات. شوفوا قسما بالله العلي العظيم الا كيجي واعر وكيجي زوين. شوفوا وصحي هذا ديال دقيق القمح كامل. الناس اللي ما كتاكلش المسمن وكضرها المعدة، والله العظيم حتى غادي يعجبكم هذا. كانت كديروا لينا الوالدة الله يرحمها، وقلت نشاركوا مع البنات ومع بنياتي حتى هما كاين حتى هما. ونتمنى يوصلكم هذا الفيديو وتكونوا في احسن حال يا ربي، ويعجبكم الفيديو ديالي. واجي ندوزو الطريقة ديال هذا المسمن الرائع الصحي، غادي يعجبكم بزاف البنات، والله العظيم الا ما شفتوش غادي تندموا. يلا جي ندوزو الطريقة ديال هذا المسمن هذا الصحي. بسم الله. شوفوا انا غنخدم غير بالزيت ودايره دقيق القمح الكامل. شوفوا راه فيه تنخله شوية، شفتوا راه ما مغربلاش انا كاع انا هذا، ودايره نص خمارة. ما ديروش خمارة كاملة، لان الا كنتي دايرة مسمن ماشي كثير غير نص خمارة، الا كنتي دايرة كثير واخا تدبر لها خمارة. غندير هاد الخميره غنخلطها مع دقيق القمح الكامل، عاد نبدا نبسط بها الرغيف ديالنا المسمنات ديالنا. غندوزو الطريقة ديال هاد والمقادير حتى ديال هاد المسمن هذا. هاد المسمن انا دايرة الناس اللي كيضرها المصران وما كتقدرش تاكل المسمن، كتاكلش مسمن، يعني هذا راه ما فيه لا زبدة لا حتى شي حاجة، كيجي ناشف ومفتوح. شوفوا عندي هنا زلافه ديال دقيق القمح كامل، ها هو شفتوه، يعني راه ما مغربلاش بزاف، وجوج زليف ديال الدقيق الابيض، وقليل من الملح. حاولوا تنقصوا من الملحة، ها هي شفتوا قليل من الملح. وغنجمعوا كلشي راه كيعرف كيفاش يجمع العجينة، حيت كنصور غير بوحدي. ها نتوما راه كنصور غير بوحدي، وغنجمعو ونخليها ترتاح صافي، وعاد نرجعو نعجنوها ونشكلوها كويرات ان شاء الله. ما جمعت العجينة غنخليها ترتاح واحد 10 دقائق، وغادا نرجع ندلكها مزيان، عاد نشكلها كويرات ونخليهم يرتاحوا، عاد نبداو نشكلوا في الرغيف ديالنا المسمنات ديالنا. بعد ما جمعت العجينة كيف شفتوا انا شكلت كويرات. انا راه ما كنتوحش شي حاجة ولا بغيت شي حاجة، يعني ما كنديرش فيها شي حاجة كثيرة، كندير يعني 10 المسمنات. هاد المسمنات كنزرب عليهم مع براداتي، وليت دايرين لهم في هاد رمضان هذا البنات، يعني كينفعوكم وصافي، باش ما تخلعوش، ما ديروش بزاف باش ما تخلعوش. راه دايرة خصكم مع 9 ماشي مشكل. غنخليهم يرتاحوا غنبدا نورق فيهم. راه بحق راه ما فيهمش التوراق هادو، راه خفن زربن بالزربه، ما تسمحنيش راسك. انا راه ما كنقرصهاش بزاف باش تعرفوا، انا راه ما كنقرصش المسمن بزاف كيف قلت لكم، يعني هذه راه ما فيها لا توراق لا حتى شي حاجة. هانتوما رشه ديال الزيت، دقيق القمح الكامل، شفتوه. هانتوما شوفوا اش كندير، كنجبدها، كنت كنجبدها، وهذه حتى هي غنجبدها بحالك صافي. واحد الرشه ديال الزيت، وغادي نرش عليها الدقيق القمح الكامل. شفتوا راه فيه حتى النخاله، شوفوا، وكنقاد صافي. غنعاود نشارك معكم واحدة اخرى. كنبقاش انايا نقراص ونورق هذا، وكيجي مورق وكيجي ناشف صافي بركة. بنادم جاي من خدمتو عيان، ولا بنادم عيان، ولا راه كيجي ناشف وكيجي ممرق. هانتوما دابا شفتوا انا راني كندير فيها في داك دقيقة كامل. هانتوما شوفوا اش كندير لها، نجبدها ونحطها هنا، وهذه حتى هي نجبدها ونحطها عليها هناك صافي. الطريقة هذه عرفتي راه مشات عين، ما كتبقيش تبسطي فيها بزاف، تقرصي فيها بزاف، تضيع لك في الوقت، هو راه غادي يجي مخير. يلا بسم الله بسم الله صافي. انا شاركت معكم ثاني. يلا غنخليهم يرتاحوا ونبداو نطيبوا ثاني ان شاء الله صافي. شفتوا طريقه سهلة. يعني ما غتعذبوش. هي طريقه في ساعة تزربي على 10 المسمن. هانتوما البنات في التقراص راه ما كنقرصهاش بزاف، انا عز عليا المسمن ما يكونش رقيق. هانتوما المسمن، سامحوا لي على التصوير، والله راه الغالب الله، كل واحد كيمشي على قد حاله. والله شوفوا المسمن كيفاش كيجي، شوفوا شفتوا راه كيجي من داك الشيء الرفيع، كيجي زوين بزاف بزاف وكتاكلي فيه وهو كيتغزغز وفيه واحد الفن كيجي زوين، وحق الله العظيم لا كيجي زوين. هانتوما شوفوا شفتوا، قسما بالله بلا ما تقرصي ما تعذبيش راسك، راه كيجي محلول وزوين وناشف. الناس اللي ضرهم المعدة يعني غادي يعجبهم الحال بزاف وغادي يعجبكم البنات والله العظيم. جربوا الوصفات ديالي ما غتندموش عليها، راه كنعطيكم شي حاجة ديال القلب وديال الوالدة الله يرحمها. شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي. ندير واحدة اخرى، شوف يا ربي السلام. شوفوا كيفاش كيجي، يعني راه كيجي راه راكم ما عاجبنيش انايا، راه ما نعطيش لكم البنات، وسمحوا لي راه يد وحده. انتما شوفوا يا لطيف يا لطيف، شفتوا يعني راه كيجي روعه وكيجي زوين وناشف وزوين، تاكلي فيه حتى تشبعي. يلا بصحة الناس، يلا تنسالو نقدموه في طبق ديال التقديم. اوا شوفوا ما شاء الله بعد ما كملتو، شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي زوين ناشف، ما فيه لا ليدام لا حتى شي حاجة. هذا صالح الناس اللي ما كياكلوش المسمن كضرهم المعدة، هذا صحي 100%. يلا ونتمنى اللي كيشوف الفيديو ديالي الله يجازيكم بخير، ما ديروا لي اشتراك و j'aime وشي تعليق زوين الله يحفظكم، وشاركوا مع الاصدقاء ديالكم. هذا راه بلا ما تتقرصوا بلا والو، غير تسرحيه شوية صافي وترشي ثاني، هانتي كملتي. شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي روعه. ونتمنى يوصلكم هذا الفيديو تكونوا في احسن حال يا ربي، وشكرا لكم ومع السلامة.